صباح الخير ابو سلمان. صباح الخير، هلا وسهلا. يقول مثل شعبي. اليوم مثلنا الشعبي يقول: اخلي خد ادوسه واروح حق خد ما اقدر ابوسه. يعطيك الصحة والعافيه. الله يعافيك حبيبي. مساكم الله بالخير جميعا. يضرب هذا المثل للسهولة في العلاقة مع الناس. مثلا إذا عندي شخص أنا تحت إرادتي وتحت أمري وخاضع لي، يعني إذا هو الشخص هذا سهل المنال والوصول إليه، ليش أخليه؟ يعني حتى من مغالقة أن أقدر أدوس على الخد ماله يعني، بينما الشخص اللي صعب المنال حتى ما اقدر ان ابوس خده، يعني انه من صعوبة الوصول اليه. يعني عندي واحد تحت امري وخاضع لارادتي، اقدر يعني اخليه واروح حق واحد متكبر عليه ومغرور مثلا، لا. فهني يعني ايود الشيء السهل اللي اقدر عليه. فهذا من هاي ضرب المثل هذا. يعطيكم الصحة والعافية، عساكم من عواده.